الألعاب ممكن أنها تودي الواحد في داهية نعم بشكل كبير. يعني هذا واحد في بريطانيا زين، يعني احنا ما ودنا نقول قتل، لكنه هذا اللي صار، انه قتل صاحب المنزل بسبب خلاف على حركه في لعبه الشطرنج. يعني ما في اسخف من هذا السبب صراحه ان الواحد يقتل عليه. انت ما شفتي شيء يعني. اوكي ان شاء الله ما نوصل مرحله القتل، ان شاء الله ما نوصل مرحله انه واحد، لكن في اطقاق يصير لما الواحد يلعب بلوت مثلا وقطاعه، وفي ناس كثير فارقوا اصدقائهم بسبب بلوت، يعني وغش في الموضوع، بلوت ولا تريكس ولا هند ولا الاشياء الثانيه، بلاي ستيشن وهذه الاشياء. ما لكم شغل بالبلوت انتم. احسن شغله اسمعني، حاولت اتعلم البلوت وما قدرت. الحمد لله الله شو اسمه. طيب وانتي بنفسك عليه ترى. الحين تقول اعرف العب بلوت الحين عليك. لا للامانه اصلا اكرهها، ما احبها. ترفع لي الضغط. شيء كويس البلوت ترفع الضغط. اي ما احبها. طيب. ما ادري اول ما اشوفها ما ادري يجيني اغماء على طول، ما احبها والله. طيب حنا بنعكس الخبر بشكل ثاني مستمعينا، وقولوا لنا إذا في أحد قد تهاوشت معه في سالفة بلوت وحاب أنك تعتذر له، حياك الله على الهواء مباشرة، سم الرجل، فرصة للتسامح، فرصة للتسامح والصفاء يعني إذا في قتل هناك إحنا الله لا يجيب القتل ولا طريق كمان. لكن نبغى الآن نتكلم عن أي أحد مثلا زعلت منه في لعبة شطرنج أو في سوني ولا في بلوت، زعل منك وحاب تتسامح منه، اتصل علينا واعتذر للرجل على الهواء. قول لنا وش هي المواقف اللي تصير لك دائم لما تاخذك الحماسة بشكل كبير. مو بس التعصب على هذه الألعاب، في تعصب كمان على الرياضة مثلا أو على الأفرقة. تعصب الرياضة إلى يومك هذه أسوأ يعني. لكن لا على الأقل تعصب الرياضي مجموعة كبيرة يعني. لكن احنا نتكلم شخص لشخص بالضبط، صح، يكونوا مقابلين بعض مثلا. فحتى التعصب ممكن انه يصير لما يكونوا في الاستراحة. ما اعتقد توصل لدرجة القتل او الخصام مثل ما نقول في الالعاب هذه البلوت لا شوف القتل ان شاء الله انها ما توصل، إن شاء الله. لكن توصل الى مرحلة زعل يا دلال يعني. صحيح. توصل لطقاق سالفة طقاق بو دقيقتين ولا ب5 دقائق مو مشكلة. لكن في قطاعات والله في هجران وقطاعات، عوائل تقاطع بعض عشان لعبة. شلون انا من عندي ما ورها الموضوع غريبة. لا حلو يعني تقدرين اثنين مثلا اذا ودك تقاطعون بعض انت ودلال تلعبوا بلوت. لا ممكن انتوا لا انا تعجبني العاب وشو الذكاء واللي فيها حفر للذاكرة. حلو بس يا رب ان نستفيد منها. اي طبعا هذا اهم نقطة. هذه على فكرة كويسة لتنشيط الذاكرة يعني، ندخلها من ناحية طبية شوي، انها كويسة للمخ يعني، وتقي من الزهايمر وهذا الشيء. طيب في خبر ثاني يقول إنه شخير أب أنقذ عائلة من الموت. يعني إحنا دائما نتأذى من الشخير ونقول شخير وصوت عالي وما أعرف إيش، وفي مشاكل بالحلق ومشاكل بالجهاز التنفسي وكذا، لكن عمرنا ما فكرنا إنه ممكن هذا الشخير ينقذ أشخاص. هذه نوتات موسيقية حلوة الشخير. طيب نقول العائلة هذه موجودة طبعا في منزل في تكساس، اندلع حريق في هالبيت، لكن سبحان الله بفضل شخير الأب وبحسب ما ذكرت هالقناة إنه أيقظ المجموعة اللي كانت معاه في البيت. حلو. طبعا بنتهم عمرها 14 سنة طلعت من الغرفة وهي تهرب، بابي هريق كذا هريق. تراهم أمريكان مو هنود. شو اسمه مو في الهند يعني. أنا in the United States of America عندهم عروق يا أخي. طيب المهم هريق وفضل الشخير. فسبحان الله دائما الشخير معظم المشاكل عشان تعرفون اللي يشتكوا منها الحريق. من فوائد الشخير يعني لما تشتكون من الرجل إنه قاعد يشاخر وازعجنا وما أدري إيش، شوفوا فوائد الشخير يعني. طيب ترى ما بس رجال اللي يشخرون، حتى الحريم بس من المرأة يعني فوائد من الطرفين. لا دقيقة خلينا نكون صريحين يا جماعة، من المرأة شين، المرأة تشخر يعني. وين الذوق، وين الزهرة الوردة اللي منورة بس لحظة يعني. معلش نجي للواقعية. شلون مرأة تشاخر ومن الذوق وهي نايمة أصلا ما هي داري عن نفسها؟ لا ولو يعني حتى الآن طبيا وصحيا. أنا أشكرك كثير أختي فنان على هالنقطة. اشرحي لها مرة ثانية. يعني هي الآدمية هذه نايمة. طيب. شلون من الذوق إنها تبطل شخير؟ هي أصلا ما هي داري عن نفسها. أبى أفسر لك أوكي. قلتي من الذوق بس، لكن الرجل هو أكثر شيء عموما. المرأة بقلة، بس لما تلاقي المرأة تشاخر لا أنا لو نايمة أصلا أنا أقول لك ما هي دارية. صبري شوي كذي. أنا لما ألاقي مثلا واحدة تشاخر أبجي بقومها، يا فلانة يا حبيبتي انت تشاخرين. سبحان الله من الناحية الطبية كمان خطأ، ممكن تكون نايمة بشكل خاطئ، ممكن اللي هو جريان الدم من خلال المخ إلى الأعصاب بشكل خاطئ، فلازم نقومها، لأنه إذا استمرت في عملية الشخير ممكن لا سمح الله تجيها سكتة قلبية. فلا تشخرون ولا شيء.
طيب يا أخي هي نوتات شكرا لك أختي دلال. ناخذ خلونا قبل لا ناخذ أحمد نذكركم بالأرقام اللي حاب يعلق على موضوع وحاب إنه يستسمح من أي أحد تمشكل معاه علشان لعبة وعلشان سبب جدا خلينا نقول إنه تافه. كل اللي عليه يتواصل معنا على 08 11 11 099 99 وعلى أرقام الSMS موبايلي 6344 44 وزين 7344 44 وعلى STC 834333. ناخذ معانا أحمد. أهلا يا أحمد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. صبحك الله بالنور والسرور. يا هلا والله. أول شيء حبيت بس أهني الطلاب الناجحين واللي ما حالف الحظ إن شاء الله النص الثاني يعدلها إن شاء الله يا رب. حبيت أشارك والله حبيت موضوع الزعل وما الزعل. أيوة. أول شيء أنا ما أحب البلوت أبدا طبعا. حلو. لكن مدمن بلاي ستيشن. لكن يعني الواحد يعرف صديقه. يعني أنا كانوا لي زملاء واجد يعني كذا بس في بعضهم يزعل على أي شيء على أي سبب. هذا اللعب بلاي ستيشن كذا يعني بكرة مثلا نقف في استراحة ما يسلم عليك أو إنه آخذ خاطره عشان هذه اللعبة. آخر شيء عشان هذه اللعبة. لكن الواحد يعرف صديقي. أنا بصراحة بديت أتجنب دول النوعية هذه اللي يزعل على أي شيء. صدقت والله يعني المفروض طيب إنه الواحد يكون منك؟ أكبر من كده. أحد زعل منك حاب تعتذر له؟ والله لا أنا بصراحة ما ألعب. أقول لك ما ألعب إلا على ناس ما تزعل أبدا. حلو. شيء كويس. يعطيك ألف عافية يا أحمد وشكرا لك ولاتصالك معنا. حياك. ننتقل ونسمع فهد. صباح الخير. السلام عليكم. هريق يا ويكم. كلام ما بدر قاعد ادور الترجمه يا بدر. ما ادري والله ما ادري. طيب حياك الله. انا كذا انبسطت. يلا طيب قول لنا حبيبي في احد قد زعل منك على سالفه بلوت؟ والله الاسبوع اللي راح البلوت واجد بس في على السوني البلوت كثير اللي يزعلون عرفت. وانا منهم. انا كنت ازعل على الناس لان كانوا يلزخون فايزين عليه رايحين جايين. اقول لهم انتم متأشرون يمكن ما يفهمونها دلال اقول لهم انتم متأشرون. يا اخي يفهم من اول اللعب يعطيه 10 بدر ما تجي والله بالعقل. اول لعب يمكنها علق. طيب والله ما يمديه والله لو انه ايش يجي ناصي. بس الاسبوع الماضي يمكن زعل مني اخوي وانا استسمح منه واقول له انا اسف يا ابو سعود وحقك علي. كنا نلعب سوني وكنت اعيد الهدف يمكن 10 مرات. نرفز بعد الجول الثالث ولا كمل المباراه بعد الجول الثالث. حبيبنا الله يعطيك الف عافيه. ان شاء الله انه يسمعك ابو سعود ونصبح عليه بالخير. شكرا لك. اهلا يا ثامر. صباح الخير يا ثامر. هلا فيك. حياك. صباح النور. كيف حالك؟ بخير الله يحفظك. هلا وسهلا. ايش اخبارك يا ملح الاذاعه؟ ما شاء الله عليك. ما شاء الله ما شاء الله. الله يحفظك. الله يسلمك. محضر كل يوم. بس ابغى لك شيء. سم مسوي معلش يعني تسوي المره هذه تسوي مفتي زياده عن اللزوم صراحه. مين انا؟ ايوه تعال. صدقيني انت تنامي تمام وماسكه بلاك بيري وسامي هو على ايش دراك عندي بلاك بيري؟ ما بعندي. بالله ابغى بلاك بيري اي حاجه. انك تنامين وتفصيل الجوال ما تحطيني جنبك تقول والله لا وين زينا كلنا زينا. طيب يلا خلاص معكم انا يلا ولا يهمك ولا يهمك. خلاص بنام من اليوم جنب الجوال. بحط جوالاتي بس اذا شفتوا بكره في خلل ولا شيء. طيب سالفه الزعل قد زعلت من احد حاب او زعلت احد وحاب تعتذر منه بلوت سوني اي شيء؟ لا احنا بس اتكلم احنا نظام جلستنا تمام. ممكن نزعل تمام بس ما حد يطلع نجس وحد زعلان. هذا احنا يعني احنا تمام وناس وذكر ضحك. الحمد لله. الله يديمها. ان شاء الله. بس في واحد كل ما تمام يعني ممكن تقولوا انتم جمالين تحبوني زي كذا. ايام الشتاء يضربني وشرد ادور اليوم كذا. طيب حللوا اليوم. يلا اقولوا عساف حل ان شاء الله. ما بعتذر لا تسوي بس مو اني طبعا ما بضربه تمام. سوي ان انا ادور لك ولا حاجه زي كذا صح يعني طبعا. وشكله والله كان يرنك رن ها. لا وانت عارف ايش يسوي فيني شلون؟ ما شاء الله هو ومعه 4 من اقاربه. حلو. واثنين من اخوانه استنوني بالصرفه اقوم اروح مع الشارع معاهم. طيب اروح مع الشارع معاهم كله مع الخوف. الحين صار عندي شجاعه وعندي قوه وده صرت انا ادور كويس يعني هو ساعدك في النقطه المفروض تشكره من جد صراحه. طيب الله يعطيك الف عافيه. شكرا لك يا ثامر. هلا يعطيك الف عافيه. طيب ناخذ اتصال الان من سرحان. يا هلا يا سرحان. يا هلا فيك. شلونكم؟ طيبين؟ بخير الله يسلمك ويخليك يا رب.
ما شاء الله اللي تبعك مستانس الصراحة. الله يسلمك يا رب. على كل حال لا أنت ولا زميلتك الثانية ولا الأخت. وش اسمك أنت يا أخي؟ أنت ولا زميلتك الثانية ولا الأخت؟ يا رجل أي وحدة فينا طيب. لحظة أنت عرفنا بالأول ولا لا؟ أنا رجل يا أستاذ سرحان، الله يرحم لي والديك. في بدر وفي دلال وفي أفنان، واللي قبلنا بالبرنامج اللي قبل نوف. بدر وأفنان ودلال، ومسي عليكم كل خير وصب عليكم وشوكم حلو جدا. الله يخليك. الله يسلمك. سرحان، وجه رسالة اعتذار لشخص زعل منك علشان لعبة، وإذا ما في أحد زعل منك كلمة تقولها ويعطيك العافية. الله يعافيك. والله شوف بالنسبة للأمور هذه أعتقد لا بسأل أحد ولا بخلي أحد مني. حلو. إيش اللعب يعني؟ صح البيوت حماس زي كذا، بس مثل ما أنت خابر يا بدر، لعبة البلوت يبي لها صبر يعني. صح، خاصة إذا كان قدامك غشيم يعني. هذه هي. لازم تتحمل ومستحيل ناخذ شخص وضاق واحاول السبب في نفسي بسبب لعبة الوقت. يعطيك العافية. يعطيك ألف عافية يا سرحان، وشكرا على اتصالك وعلى كلامك الجميل. الله يسعد صباحك يا رب. محمد الحارثي، ولا تزعل، ولكن التغريدات ما شاء الله عليها يعني ورا بعض، ولا يهمك راح أقرأ تغريدتك. يقول والله إنك صادق يا بدر، البنات ما يدرون وش يصير في لعب البلوت، أنواع الزعل بسبب ورقة. أتمنى من الجميع التسامح والعفو والدعوة كلها لعب. يسعد صباحك يا محمد. معانا اتصال من نواف. يا أهلا يا نواف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سعد الله صباحكم. صباحك يا رب. كيف حالكم؟ بخير الله يسلمك. نصبح على الجميع ونصبح على أخوي نواف اللي تهاوشت معه البارح. أيوة هذا الشخص اللي أنت مزعله ها؟ أيوة يا أخونا. يا أخونا سم حبيبي، ايش تبي بس؟ كيف حالك؟ يا أخونا يا حبيبي معك بدر. لا بس لو كادني ما أعرف اسمك حبيبي معك أخونا. سم حبيبي على راسي والله. معك بدر أبوي. ونعم يا بدر. ونعم حالك. سم حبيبي. البارح نلعب أنا وأخوي ضد اثنين من أخويانا. حلو وحنا خسرانين، لازم المرة ذي نكبتهم ب400 لازم. حلو. ورصينا زين. جت 400 غمزت له. يوم بلشت اللعبة الحين بلعب وافرش ال400. الله لعب هو قبلي وخسرنا. ضربت الورق في وجهه وقلت يلا انقل على البيت يا ولد. لا عاد اشوفك مقابلني ها والله اعماها. خرب الدعوة. خسرنا وقمنا زعلانين خلها على الله. وهذا هو جنبي ابد. اعتذر له حبيبنا. وهذا هو جنبي ورايحين ندور رزقنا ودعواتكم. الله يرزقكم يا رب يرزقكم. الله يسهل عليكم. ناخذ اتصال من عواطف. صباح الخير. صباح النور. كيفك استاذ دلال؟ بخير حبيبتي. هلا والله. في تحياتي لك ولأخوي بدر والمذيعة الجديدة وأحنان. أيوة شكرا حبيبتي. الله يسعدكم يا رب. ثاني شيء دائما أصلا كل يوم نقدر نقير أنا وأختي أعتذر لها على البلاي ستيشن طبعا. أعتذر لها كذا. نعم. وش اسمه، وأتمنى إنكم تدعوا لي لأن خاص حضرت فترة علاج. أنا كنت تدعوا لي. الله يشفيك يا رب ويرفع عنك ويرجع لك صحتك وعافيتك يا رب. آمين. أنا صديقتكم من زمان. أذكر والله حبيبتي. هلا وسهلا منورة. الله نورك يا رب. ربي يسعدكم ويحميكم. تحياتي للفرقة الشعبية مدرسة العيال اللي مسوين فرقة، أقول لهم يا رب يهجدون. يا رب. مزاجينكم بالحارة ها؟ تعرف الفرقة هذه اللي في قناة الساحة صفين ويسووا هذول هم. ايه يلا الله يكون بالعون حبيبتي. تسلمين على اتصالك. عواطف شكرا لك. طيب اتصال الآن. أنا زعلت أبوي في البلوت وكسر البيالة يا شيخ 400 نسيتها. أنتوا تفهي كثير والله صراحة. سؤال تستفيدون منها مصطلحات حقت البلوت يعني بدون قطع حديثك دلال، هي الأشياء اللي تخليني أحس بإحساسكم في زوين وزوينة. هي الأشياء ذي. خلاص حاليا حسيت شلون لما تكونوا فضية المزارية وما أنتوا فاهمين شو قاعدين. أيوة أنتوا بتجيبوا بلاشر لحظة دقيقة. سؤال تستفيدون منها هاللعبة اللي تلعبونها البلوت؟ يعني نقضي وقت فيه متعة. يعني تمام. ليش ما أعرف ألعب بلوت؟ احنا الحمد لله مستمتعين وعايشين يومنا. ناخذ فرج. صباح الخير. هلا وسهلا. هلا والله. صباح النور. هلا وسهلا فيك. كيف حالك؟ الحمد لله بخير. أصبح عليكم على دلال وأفنان وأخوي بدر. الله صبحك برضا والعافية. قول لنا يا فرج، تزعل ولا لا؟ الله من ناحية زعل. أصلا يعني البلوت أنا أكرهها يعني ما أحب البلوت. يعني كلها
بلاي ستيشن ما يقولون. من جد. بس بلوت يعني مرة، ومندب العيال يعني عادي دقاق وصراخ، وبعدين يرجعون يصالحون يلعبون مثل ما كان. حلو. هذا اهم شيء. هذا اهم شيء يعني انه ما في احد يشيل في القلب يعني. صحيح. اي ما عندنا كذا، ما عنده محتاج. حلو. طيب احد زعلت منه ودك تستسمح منه اخوي فرج؟ لا انا ما قلبي نظيف. ما الله عليك. يلا خليك على النقاء والصفاء يا فرج، عسى ايامك كلها فرج وبركه. طيب انتم في احد مزعلين حابين تعتذروا يعني مثلا بتعتذروا لي يعني عشانكم تزعلون كثير؟ لا انت اعتذر لنا، انت اللي شت بستقعد لنا يا اخي. طيب انا قلت لي قبل ما انام اسامح خلق الله كلهم، ما كويس يعني. حلو هذا الحمد لله، هذا الشيء كويس. ليش؟ لانه ما في شيء يعني يستاهل زعل. ليش؟ احنا في الدنيا راح نغادر يا جماعه الخير، فلازم نترك ذكرى طيبه مهما كان. الله عليك يا سلام.